محمد، صباح الخير. صباح النور، كيفك جهاد شعب؟ الحمد لله. الحمد لله ماشي حال. شو كيف المعنويات؟ ليك كل العالم اخذه نيجاتيف فايبز بقصه الكوفيد 19. انا بالعكس تماما، انا كل شيء نيجاتيف حطه تحتي لحتى لي اعلى، يعني حتى لي اخذ شيء بوزيتيف اكثر. صح. فالمشاكل ما بتخلص ولازم يضل على طول الواحد بوزيتيف. ما هو يعني هو عادة بيقول العالم لازم يكون رياليستكس أو بيسيمستكس، بس أنا دائما بحاول ضلني اوبتيمستيك لو شو ما كان. مفروض يعني والا بتضلك محلك، واذا كنت عندك التشاؤم هيدا بترجع لورا، ما بتضلك محلك. ما هو يعني اذا كان عندك تفاؤل بحياتك وفي مشاكل كتير عم بتصير حواليك، اكيد بتفاؤلك بتتقدم وبتشاؤمك بترجع لورا. صح. هيدي يعني ما فيك تغيرها. هلا فيك تخبرنا عن قصة حياتك لحديت بلشت تركض؟ أي سنة بلشت تركض؟ لحديت ما وصلت لل 542، وكيف كانت حياتك ما بعد ال 542؟ بالمبدأ أنا بحب الرياضة من صغري، يعني من وقت ما كان عمري بحدود ال7 سنين وأنا بحب كتير الرياضة. ورياضة على أنواعها، يعني كان ركض، كان كاراتيه، كان باسكت بول، whatever، هايكينج، بايكينج، رابلينج، رافتينج، وحتى عندي هوايات تانية كمان، رسم وبحب الموسيقى إلى آخره، في قصص كتير. بس بالمبدأ كسبور أنا كنت الهدف تبعي إنه إذا بحافظ على لياقتي البدنية بكون مرتاح بحياتي. بلشت من صغري يعني بهيدي القصص وكفيت، ولو وصلت لسنة 2003 سمعت بشيء اسمه بيروت ماراثون. بيروت ماراثون هو جمعية تعنى برياضة الركض مباشرة. كانت بال2003 جمعت رفقاتي بالشركة، أنا كنت موظف على أيامها بالليبونسيل. جمعت رفقاتي وقلت لهم شو رأيكم نركض 10 كيلومتر. كان في كذا ريس، يعني كان في 10 كيلومتر، وكان في ران وزمام، وكان في 42 كيلومتر، وكان شيء جديد علي يعني انه 42 كيلومتر. مع العلم كنت غرامي اني احضر شيء على التلفزيون خاصه بالركض او بالالعاب الاولمبيه، حس في شيء لازم اعمله انا، بس مش عارفين وين بدي بلش. وقت 2003 كانت أول مسيرة البيروت ماراثون بالنسبة لي أنا. جمعت رفقاتي وصرت أعطيهم هيك تيبس صغيرة عن الركض، شو لازم نلبس، ويمكن يكونوا كانوا غلط، ما بعرف إذا كانوا غلط ولا صح بهديك الأيام، بس على الأغلب إنه كانوا مقبولين. وعملنا ريس، دخلنا بال10 كيلومتر، والأغلبية ما كان متدرب على 10 كيلومتر. ويومتها عملنا ال10 كيلومتر ساعة ودقيقة أو 59 دقيقة، هيك شيء. إنه واو، عملنا إنجاز وطلعت أنا الأول بين رفقاتي بالشركة. كنا تقريبا شيء 20-25 شخص، وبعد في صور لليوم، يعني 2003 في عندي صور كتير حلو، وفي عندي نازل شيء بالجريدة كمان اخذ صور لهذه القصص. من هيداك النهار بلشت فكر انه انا لازم كفي بالركض. صرت انزل من فتره لفتره على الروشه والمناره، بتعرف هونيك يعني محط انظار العالم انه في عندك سبيس وفي عالم تنبسط بالركضه. صرت جمع رفقاتي اللي من برات الشغل. وبتذكر الاشخاص اللي بلشوا معي، كنت انا وسعد سبع اعين وشاب اسمه بلال عضان. كنا كتير مقربين وبعدنا لحد هلا الحمد لله اصحاب. وثلاثتنا بنحب الرياضه. سعد اكبر مني بكم سنه، وبلال يمكن يا بعمري يا اكبر مني بسنه. صرت كل سنه نقول بدنا نبلش رياضه، نعمل سبور ونلتزم بالتدريبات من اول السنه ليوصل البيروت ماراثون، ونعمل 10 كيلومتر بس. ما كنا مفكرين 42. حلو. تمرق هالايام، شهر ننزل شهر لا. اخر شيء انه شوي تأقلمنا بالموضوع، صرنا ننزل نتدرب. وبلشت معنا الايام 2004 2005 2006 يمكن ما انعملت لانه كان في حرب 2006. رجعنا 2007 8 9 10 لو وصلت لل 2015. بال 2014 كنت راكد انا ال 10 كيلومتر. بال 2015 كون انا ب 42 سنة، يعني كان عمري 42 سنة.
قررت من بعد ما خلصت الريس بال 2014 خلصت الريس ال 10 كيلومتر ووقفت تقريبا على الفينش لاين لل 42 كي ل 42 كيلومتر. وصدقني يومتها بكيت، قلت انا ليش ما بدي اعمل 42 كيلومتر؟ انا قادر. هودي الاشخاص اللي عم يمرقوا قدامي قادرين وانا اكيد قادر، يعني عندي الاهليه اني انا اعمل 42 كيلومتر. بال 2014 اخذت قرار انه خلص لازم اتدرب لل 2015 لاعمل الماراثون اللي هو 42 كيلومتر. بفتره من الفترات كنت اتدرب لحالي انا، ما احس هالتقدم الكبير، لحتى اللي سمعت حدا من اشخاص اصحابي واللي هو سعد سبع ايون على فكره، قال لي انه في شاب من بيت اتذكر اسمه، يمكن محمد مرهمو، محمد يمكن اسمه، قال لي عم بيركض هو مع الاليت. اليت هو تيم نادي كمان بيعنى بالركض فقط. قمت تعرفت على اشخاص ودخلت بالتيم، بس هيدي كانت تقريبا بايار او حزيران 2015، يعني قبل الماراثون بكم شهر. قلت خلص رح اتفق انا وياهم وكفي، وبالفعل بلشت تدريبات انا وياهم. تدربت قبل الماراثون بحدود شهر ونص وعملت الماراثون، كان اول ماراثون لإلي، وصدقت مع نفسي يعني قبل كل العالم، صدقت بيني وبين نفسي انه انا 42 سنه لازم يكون اعمل 42 كيلومتر. 42 ايوه. وعملت ال 42 كيلومتر، ومع علم كنت كتير تعبان، يعني كانت اول سنه لإلي، شيء طبيعي، وما كنت محضر زياده. انا ما بشتغل على جسمي ككور، يعني ما بعمل بادي بيلدينج ولا بعمل رياضات تاني غير الركض، وهذا يمكن شيء خاطئ. لازم واحد يكون يعمل بادي بيلدينج ليبني عضلاته ويرجع يتكل على عضلاته لحتى يكفي 42 كيلومتر مرتاح. عملت 42 كيلومتر وكان اول انجاز لإلي اللي هو عملته ب4 ساعات و9 دقائق. بعد 2015 كان في الدكتور احمد خليفي، هو رئيس النادي للإليت، الله يوجه له بالخير، بيقول لي من خلال يعني من بعد الماراثون بال 2016 تقريبا اوائل 2016، بيقول لي بيروت ماراثون كانوا عم بيطلبوا كوتشز ل 42 كيلومتر. هلا انا بيني وبينك يعني مثل ضربت فريم بالاول انه انا اوكي، انا رياضي وعندي معلومات عن الرياضه لانه بحب الرياضه، بس اني اكون كوتش يعني ما شغلي هينه. في مسؤوليات، صح 100%. في اشخاص بدهم يتدربوا معك، في ناس بدك تقول لهم شو يعملوا، بس اذا اعطيتهم شيء غلط يعني انت يمكن تعطبه للعيب او للي عم يركض، ما فيك تغلط معه. بس ما ترددت ولا مره، يعني مجرد ما قال لي انه بيروت ماراثون بدهم كوتشز لحتى يدرب معهم بالبرنامج اسمه ال 542، صح، ما فكرت مرتين. التفكير كان باطني بعقلي يعني، بس ما حكيته للدكتور. قلت له ايه ما عندي مشكله. بكلمه ايه ما عندي مشكله حطيت مسؤوليه على حالي، انه انا اول شغله بدي بيض له وجهه للدكتور، وثاني شغله انه انا لازم يكون عندي مسؤوليات. يعني فكرت بالدكتور قبل ما فكرت بحالي، انه صحيح في عندي مسؤوليات، بس فكرت انه انا كمان هذا الشخص شايف فيه انه انا صاحب مسؤوليه، لازم اقول له انه اوكي هيدي المسؤوليه انا قدها. وبالفعل بلشت بال 2016 وستيل اليوم لحتى اجت ل 2020 وجابت لنا معها مشاكل. يعني انا ان شاء الله اكيد هذه المشاكل رح تروح، لانه ما في شيء بدوم، لا المنيح كله بدوم ولا العاطل بدوم. يعني انا برايي باذن الله رح نرجع نبلش من اول وجديد، ورح نرجع نرجع ذكريات ال 542، لانه بالفعل ذكريات ال 542 كتير حلوه كتير. يعني من 2016 لليوم في ذكريات واصحاب ورفقه في روح حلوه. يعني بتفهمك من اجمل الايفنت بلبنان صراحه، هي يعني ايقونه لبنان. صح. كايفنت هو اجمل ايفنت بلبنان. لانه هو فيك تقول بهالنهار كل العالم بتنزل بتركض، يمكن 42 ولا فاندران whatever بس بتلاقي كل الالوان واشكال. وهذا هون بهيدا النهار يعني اللي عملته مدام مي خليل صراحه بقول لها شابوبا،
يعني اللي عملته مش شغلة عادية. صح. أنا عم بحكيك يعني بلشت بال2003، اليوم نحن 2020، هو بداية حياة جديدة حديثة. للبيروت ماراثون بإذن الله. ان شاء الله. لأنه بهيدا النهار اللي بيركضوا فيه البيروت ماراثون، يعني اللي هو نهار بالسنة واللي بتجمع طوايف ومذاهب وألوان وعروق واللي بدك إياه بنهار واحد لسبب واحد بس، إنك you feel free. أنت حاسس بحرية، أنت نازل حاطط هالإسبادري بإجرك ولابس أقل ما يمكن أخف لبس عندك اللي هو شورت وبروتيل أو شورت وكنزين سكين، وعم تركض بالشوارع. عندك الحرية المطلقة إنك تعمل اللي بدك إياه كيف ما كان وشو ما بدك. هاي. وهلا انت وقت فتت صرت كوتش بال542، هلا انت كان عندك النولج الشخصي وانت وقت كنت عم تركض 10K وال42، هل انت وقت فتت بلشت تاخذ معلومات اكثر؟ إيه طبيعي. طبيعي. شو كنت تعمل لحتى لي تجاري اللعبة من ميل وتعطي معلومات مضبوطة من ميل، أو يعني ما تقدر ما تكون غلط مع الأشخاص، لأنه صح. كل العالم صارت تعرف في شيء اسمه إنترنت، صح. في شيء اسمه انفورميشن بين إيديك. هلا أغلب الأشخاص مجرد ما أعطيته معلومة لأي شخص، إذا كان عنده حشرية بيرجع بيفوت على الإنترنت وبيشوف هيدي هالمعلومة مضبوطة ولا لا، بتفيده ولا لا. يعني أنا هون مسؤوليتي إني إذا بدي أعطي أنا أي معلومة لازم أكون متأكد منها 100%، مع العلم إنه مش كل شيء على الإنترنت 100%. 100%. يعني فيك تقول أنت إنه وقت بدي أخذ المعلومة لازم أتأكد إذا هذه المعلومة مضبوطة ولا لا. في مسؤولية، والمسؤولية منا عادية. لانه احسن ما يكون عنده اصابه او شيء عنده طبيعي. مشكله. طبيعي. يعني هي 42 لأنه في منا متابعة كمان. اكيد. يعني ببلش أول ما بتبلش تريننج بال42K بتبلش ب3 كيلومتر أو بالكيلومتر، وبتبلش تطلع تصاعدية. بدك تهيئه نفسيا للعيب، بدك تهيئه جسديا، بدك تقول له كيف ياكل، كيف يشرب، كيف ينام. يعني هذا كله كرايتيريا كله مترابط مع بعض. مترابط مع بعض. يعني إذا في عامل واحد نقص بيأثر سلبا على اللعيب. يعني إذا بقول له أنا لازم تنام مزبوط مينيموم 8 ساعات والأكل ما عندي مشكلة فيه، بكون أنا عم ضره. لأنه الأكل أساسي باللعبة والنوم أساسي. وحتى بده يكون على طول مرتاح، يعني بده يكون بغض النظر عن مشاكل الحياة بده يكون على طول حامل أنه أنا مفروض أكون مبسوط، لأنه كله بيأثر على هذا الموضوع. ومن ناحية تانية مثلا العامل النفسي كمان، كشخص عم بيركض 42 كيلومتر، هي مش كلمة بتتم 42 كيلومتر. 42 مسافة. أنت جربت 42 كيلومتر وركضتها وأنت بالفعل يعني اللي عملته ما حدا عمله. ما هو وقت اللي انلغى ال42K بلبنان ب 2019 أنت ركضتها بفالنسيا. فالنسيا بإسبانيا وركضتها لحالك. يعني ركضتها لحالي، والحلو إنه كنا أهلاتي معي هناك عم يشجعوني. واو. يعني وهن حتى وقفوا على 32 كيلومتر، لأنه أنا قلت لهم يوقفوا على 32. برافو. لأنه 32 هي بداية نهاية 42. يعني بيكون عندك بعد 10 كيلو. صح. بس بعد 32 يعني صح. بتقول بعد في ساعة. هي بداية نهاية 42. صح. يعني كل 32 اللي بتركضهم هي هينة وانت بتدربها. 32 اللي بتركضهم وانت مرتاح. صح. بس وقت توصل لحتى توصل للفينش لاين which is your target. صح. هون بده يلعب المنتاليتي مع المسلز. صح. لهالسبب كنت عم بقول لك انه المنتاليتي وقت تشتغل على المنتاليتي تبع الشخص بتقويه اكثر ما بتشتغل على عضلاته. هو قادر انه يكبر عضلاته وياكل ويشرب وينام ويعمل اللي بده اياه ويشرب. الفيزيكال لانه اوريدي موجود، لانه تدرب خلال ال5 اشهر، لانه في ستيبس عم تاخذهم. بس اذا ضل براسه انه انا ماني قادر اركض 42 كيلومتر، مشكله كبيره، وهيدي مسؤوليتي انا ككوتش. صح. كنا ننزل على التدريب، ننزل بفرح، ننزل مبسوطين. ولا مره شفت واحد عابس وجاي يركض، مستحيل، ما بتزبط. ولا ما كان نزل، ما بيكفي. مستحيل يكفي. ومرق عندي اشخاص بالفعل، يعني كل شخص مرق كتير اشخاص عندي. يعني انا سنويا ما كان يكون عندي اقل من 40-50 شخص بالتيم. في فتره وصل النمبر عندي لل 198 شخص او 100، والله مش متذكر بالضبط لحتى ما اعطي رقم غلط.
بالبداية وبيرجعوا أكيد بيصيروا يخفوا. بنفسهم حسب. في أشخاص أنا شخصياً مش ما كنت أتوقع إنه يقطعوا 42 كيلومتر، بس كنت بعرف إنه في عندهم صعوبة إنه يقطعوا 42 كيلومتر، بس كنت متأكد لأجل شغلهم براسهم إنه بيقطعوا 42 كيلومتر بأوزان مختلفة. يعني الوزن منه شرط إنك تقطع 42 كيلومتر. يعني في أشخاص كانت أوزانهم ثقيلة وكانوا بالفعل عندهم الإصرار إنه يقطعوا 42 كيلومتر أكثر من شخص فتد. يعني هي كمان إرادة بتلعب دور. أكثر من شخص يعني هو حياته الرياضة. صح. بعض الأوقات الرياضي يمكن بيوصل لوقت يمكن يحس بملل ما، بس هودي الأشخاص أبداً وقطعوا 42 كيلومتر. والله العظيم وقت اللي شفتهم هودي الأشخاص قطعوا 42 كيلومتر أنا شخصياً ملكتني شو بدي أقول لك، مثل ما بيقول المثل ملكتني القلعة. ملكت القلعة. ما هو كنت متذكر دكتورة عراقية الأصل محجبة وزنها مش أقل من 90 أو 95 كيلو، قطعت 42 كيلومتر والله العظيم بشكل فظيع. يمكن أخذ مع الوقت شي 7 ساعات 6 ساعات ونص أو 7 ساعات، بس أصرت إنه تقطع 42 كيلومتر. ويمكن لمرة واحدة بحياتها ما مشكلة، بس كسرت حاجز كتير مهم. أنت يعني كسرت حاجز نفسي وعضلي وتقل وزن. يعني اللي عملته مش إنسان عادي بيعمله، إنسانة جبارة ما بنساها. حلو. كانت رائعة. حلو. بالفعل. ومرق كتير أشخاص، مرق معي ناس أمهات تترك أولادها تجي تتدرب، يكون عندها ولدين أو 3. حتى هيدي المنتاليتي أو التفكير بالرياضة أنا نقله لعائلتي بالبيت. يعني أنا شفت المجتمعات الرياضية بالضبط قديش كانت صغيرة وصارت تكبر. يعني عم بعطيك مثل بسيط. بصباح من صباحات الكوفيد 19 نزلت على الزيتونة، صدقني كانت منطقة ميتة كليا، نفس ما فيها نفس. بلحظات بسيطة تذكرت كل نهار أحد نجتمع على الزيتونة. كان في أكثر من 10 تيمات، يمكن مش متذكر بالضبط كم تيم، تقريبا 600 عداء تقريبا عم يكونوا 600-700 عداء، أشكال ألوان نفس. هيدا اللي عم يحكي عن الإسبادري، هيدا اللي عم يحكي عن فرط نوم الجسم. شو أكل قبل، هيدا شو أكل، هيدا تمر ولا موزة. نمت من الساعة 9. يعني ما في إنسان بينام من الساعة 9 عم بيحضر لتاني يوم ليقوم يركض 20 كيلومتر. وبيفيق الساعة 5 الصبح 6 الصبح. وفي الساعة 5 هو ذاته هيدا الشخص اللي كان يروح يسهر للساعة 5 الصبح، يطلع من الكلاب اللي سهران فيه، كان يمرق من قدام الكلاب بيقول لي كوتش أنا هون كنت أسهر للساعة 5 الصبح، هلأ أنا عم بركض الساعة 5 الصبح. شوف قديش في ديكالاج بالتفكير. ما هو الحياة بتتغير. يعني أنا ما قلت له إنه وقف حياتك الشخصية. أنا ما قلت له إنه خلص هيديك الحياة مش مزبوطة، هيدي الحياة المزبوطة. لا، هو لحاله هيدا الشخص قال إنه أنا بقدر أعيش هيدي الحياة وبقدر أعيش هيدي الحياة. بس هيدي الحياة بتعطيني كرياضة، بتعطيني شو بيقولوا يعني ثقة أكتر بالنفس. بينما بهيدي الحياة أكيد ما عم بقول له أنا ما تروح تسهر، بأنه بينبسط، عم بيروح ينبسط للحظات وبعدين بتروح. بس الواحد إنه يركض 42 أو يتدرب ليقدر يركض 42 أكيد هذا اللحظات حتدمه لمدى الحياة. ومش بس هيك، يعني بده يضل يرافق نفسه إنه أنا بدي ضلني على هذه الوتيرة وبدي ضل صحتي منيحة وبدي أوصل أنا لعمر 70 و80 سنة مرتاح. أنا ما بدي أوصل لعمر 70 سنة ظهري هيك. صح، كل جسمك. يعني في قصص كتيرة ريليتد للرياضة تعطيك بوزيتيف، بينما في قصص كتيرة بالحياة لحظات مرقت وخلاص ما استفدت منها. اوكي، هلا انت بخبرتك بين كعداء وككوتش شو حسيت بالفرق غير المسؤولية؟ ليك بالمبدأ أكيد كل ما تقدمت
كل ما صار في عندك خبرة أكتر. وخبرتك كيف بتصير؟ يعني بما أنك أنت كنت لاعب عادي أو رياضي عادي، يمكن الأخطاء اللي تصير معك بعض الأوقات تنساها أو تتغاضى عنها. بينما إذا كنت كوتش، أقل خطأ بيمرق بدك تتعلم منه، بدك تحفظه تحطه بليستا إنه هيدا مش لازم يتكرر مرتين. يعني يمكن بعطيك هيك أمثلة بسيطة. أنت وعم تركض بيكون عندك الاسبادري مثلا مع الكلسات منهم متجانسين، بيعملوا لك مشكلة، بيروحوا لك اجرك، بيعملوا لك إصابة. انت كشخص يمكن تغض النظر من سنة لسنة ويمكن تنسى، بس إذا كان عندك تيم وانت كوتش، إذا هيدا الخطأ البسيط نسيته تعمل إصابات للأشخاص اللي معك. يعني في مسؤولية غير قصة المسؤولية، بدك هيدي الخبرة تبعتها للعالم لحتى لي هن كمان يعلموا اللي بده يجي وراه. يعني يمكن يكون في أشخاص كتار، مثلا بعطيك مثل نديم اللي هو اسيستنت كوتش. نديم بركات كان معي بالتيم، يعني كان عم بيتدرب لل 42K، وبعد 2 أو 3 صار اسيستنت معي بالتيم واعتمدت عليه. يعني الخبرة اللي عطيته إياها احتفظ فيها، طورها، واجا معي وصار يساعد الأشخاص الباقيين اللي معنا بالتيم. وصرت اتكل عليه ببعض المطارح إنه أنا بستلم هيدا الجزء من التيم، انت بتستلم هيدا الجزء. هون بنعمل ستريتشنج، هون في عنا تيم بطيء، هون تيم سريع، هون تيم وسط. كان في كمان سهاد مشقة، وكان في مصطفى. هول الاشخاص اجوا على التيم، اخذوا خبرة، كانوا كرياضيين عادية، ورجعت تطورت معهم هذه الامور وصاروا اسيستنت كوتشز وماشي حالهم. يعني كل شيء بيتطور، ما فيك تضلك على نفس الريتم بحياتك. بالاخر اذا صارت الحياه ما عندك ريتميك تزهق منها، لانه ما فيك مثلا تقول لي انا جبت اسبادري لبسته ريحني وركضت فيه، ما بالاخر بده يهتري هذا الاسبادري. بس ما فيك تقول لي انا بدي ضلني لابسه وخلص ولازم ضلني انا برتاح فيه، لانه بده يوصل وقت بيعطبك، بيعمل لك مشاكل بيجرك. كل كل شيء بتتقدم فيه تكسبه اكثر، وبتصير تعمل سبريد اوت للمعلومات للانفورميشن اللي عندك انت. in this way بتقدر تكسب العالم بمعلومات حلوة، وبتقدر تعمل كومبينيشن بين الصداقة وبين الرياضة. يعني نفسيتك بترتاح، صحتك بترتاح، وبتضلك هيك حاسس حالك انه عندك مسؤوليات. انت وقت تحس حالك انه عندك مسؤولية ما بترجع لورا، بتضلك على طول تقدم لقدام. هون الفرق بين انك تكون رياضي عادي او كوتش. طيب هلا انت حكيت قصه الموتيفيشن والاراده انه ليوصل العداء للفينش لاين. صح. هلا خلال التدريبات اكيد في عالم حتوقف، حتتعب، حتستسلم. انت شو كان دورك بهيدا المجال، وشو كنت تعمل لحتى تدفشه للعداء خليه يتابع؟ ليك بالمبدأ الكوتش بيكون عنده نظرة من أول ما بتبلش التدريبات، يعني تطلع بين 3 كيلومتر لل10 15 كيلومتر. بما أنه هو مسؤول من هيدا التيم، لازم يعرف كل شخص كيف يتعاطى معه، لأنه ما فيك تعامل الأشخاص كلهم مثل بعضهم. يعني أنا كنا نتدرب 3 أيام بالأسبوع. كنا نقسم تيمات، يعني عندك تيم بطيء، تيم وسط، وتيم سريع. ما فيك تعطي انت التدريب للكل سواسي، يعني بنفس الليفل، لانه اذا عملت هيك بتكون انت عم تقول له للضعيف انت مش قادر تلحق الوسط، وللوسط انت مش قادر تلحق القوي. بهيدي الحاله انت ضربت التيم كله سوا. لهالسبب نحن عملنا اسيستنت كوتش. الاسيستنت هن شغلتهم انه يكونوا سبورت للكوتش بالتراجيل اللي عم نركضها. بهالحاله هيدي الاسيستنت هو مساعد للكوتش لحتى نقدر قدر الامكان انه نجاري كل شخص بهيدا التيم.
وقت اللي انا اشوف شخص بطيء بدي اشتغل عليه اكثر من الشخص القوي، لانه الشخص القوي عنده هالكونفيدنس، يعني عنده هالثقه بحاله انه انا بقدر، وعم يعطيني الكوتش مسؤوليه اكثر، بدي اشد اكثر. بينما البطيء واللي هو بيكون جاي وخايف انه انا معقول يلحق، يعني معقول يتركوني بالطريق ويفلوا. وهيدي كانت من سابع المستحيلات تصير. يعني انا شخصيا ككوتش كنت روح نبلش بالتريننج، روح للاخر، اوصل للقبضاي للاقوى، قل له برافو عليك انت ليدر، يو ار ليدر، وارجع على النص قل له واو انت قديش كنت قبضاي لحتى تلحق الليدر. انت يعني عم بتشد همتك لتوصل للشخص، عم بيصير في منافسه كتير حلوه بينك وبينه. وارجع للضعيف وقل له انت بالفعل شابوبا انك انت عم بتحاول المستحيل لحتى توصل وتخلص التريننج اللي انا اعطيتك اياه اليوم. بهيدي الحاله قديش بيصير عنده موتيفيشن الشخص بشكل فظيع، بيعطيك 10 أضعاف من اللي هو بيقدر يعطيه. بشتغل على انه كلمه صغيره بس بقول له جو، شوف كيف بيصير مثل، يعني شو بدي اقول لك، بيصير مثل صاروخ ماشي، بيعطي كل ما في عنده. ولا مره فشلت او كان في فشل من عند اي شخص انه يرجع لورا ابدا. في ناس وصلوا لانه يعملوا 21 كيلومتر هاف ماراثون بس ما كانوا قادرين يكفوا، في منهم لاسباب صحيه، في منهم لاسباب العلم الجامعات، في منهم لاسباب سفر. بس اني افشل انا انه شخص يفوت لعندي على التيم ويفل هيك بدون ما يعطي نتيجه، اكيد لا. رغم انه مثل ما قلت لك في ناس اقروا انه انا جاي اتدرب 42 كيلومتر بس انا كوتش يمكن ما اقدر اوصل ل 42 كيلومتر، ضلني عليه لحتى لي يوصل لمحل يكون رضيان عن نفسه قبل ما يكون انا رضيان عنه. رح اعطيك مثل بسنه 2016 يمكن، كان في بنت اكيد بتعرفها اسمها رانوا بلالي. رانوا بلالي هي من الابطال، خلقت لتكون بطله. هيدي البنت هي كانت من ابطال لبنان والدول العربيه بالجري السريع، يعني المشي السريع. حطت براسها انه بدها تركض 42 كيلومتر، بس كان عندها خوف كتير كبير. كان عمرها بعتقد يومتها تحت 18 سنه، اكيد تحت 18، عمرها 16 17 ما متذكر بالضبط. انا وعم بدربها لرنوة كانت تقول لي كوتش انا مستحيل كفي، مستحيل، مساوي المستحيل، انا ماني قادره كفي. كانت الكلمه الوحيده لها رنوة انا شايفك على البوديوم بالايج كاتيجوري، انت بتاخدي بوديوم، ومش رح اقول لك اي مركز بالبوديوم اول تاني تالت، بس انا شايف فيكي بطله ورح تطلعي بوديوم، وهيدقني اذا ما بتطلعي بوديوم. واذا بعد بتقولي لي مره وحده مش قادره، انا رح ازعل منك، مش رح لك اكثر من هيك. وبالفعل طلعت بوديوم. وبعدها لليوم رانوا بلالي من اهم الاشخاص اللي انا مرقوا بحياتي بالتدريب. وهي هلا عم بتدرب، يعني عملت شيء خاص بالسبور، وعم يعني شيء كوتش بس بينادي، يعني عم بتشتغل على الكور على البادي. بنت كتير ناجحه لانه ما بدها تزعلني، ولانه صار عندها ثقه اكثر بنفسها، حطت براسها انها توصل ووصلت. يعني هي فيك تقول مثل الماراثون بتغير لك حياتك كلها كليا. يعني اذا بدك تركض للسابق او لتكسر ريكورد، روح ركض ركض سريع اكيد شورت ديستنس. بس اذا بدك تغير حياتك بدك تقلب حياتك فوقاني تحتاني، يعني هيدا حاجز. 42 كيلومتر منا ديستنس عاديه. لتكون عندك انت الابيليتي لتقطع 42 كيلومتر واللي هو الحاجز الصعب بالنسبه لك، يعني بده يكون عندك اراده صلبه، بده يكون عندك حلم انه انا بدي اقطع هذا الحاجز. وصدقني هيدا الحاجز مجرد ما قطعته، والله عم بحكيك عن خبره وعن اشخاص قطعوا 42 كيلومتر وانت واحد منهم اكيد. مجرد ما قطع 42 كيلومتر
ما بقى عنده مشكله يوقف عندها. يعني المشاكل اليوميه هذه ما بقى لها محل ابدا. والمشاكل الصعبه بيقول انا مثل ما قطعت 42 كيلومتر بقدر اقطع اي مشكل بواجهه بحياتي. صح. شو ما كان، كان بالعائله، اللي كان بالشغل، اللي كان بالمدرسه، اللي كان بالجامعه، اللي كان وات ايفر، بيصير عنده بيصير عنده الاصرار. مش بس اصرار، بيصير عنده اصرار، وبيصير عنده براسه انه انا اي مشكله بواجهها بحياتي بقدر حلها. إلها حل. صح. ما في مشكله ما لها حل. صح. يمكن ما تحل 100%، بس في حل. يعني ما في شيء بالحياه اسمه 100%. صح. اكيد لا. حل. في شيء اسمه حل، بس قديش نسبته ما بعرف، ترجع للمشكله. في اشخاص كمان كانوا يلعبوا فوتبول، ولعيب الفوتبول هو يعني عنده الابيليتي انه يكون رانر. اجوا على التيم لعندي بعتقد بال 2016 او 2017 شاب اسمه سعد، وبعده لليوم بيحكيني، وكان كتير سحبي هو ورانو على فكره. يجي على التدريب يتدرب، يطلع موجوع، يطلع مش قادر يمشي، يرجع يغيب يومين، ارجع انا احكيه، يرجع على التدريب، يرجع ينوجع. قطع 42 كيلومتر، وبعده لليوم هو كانت اول ميداليه له بال 42 كيلومتر. بيقول لي لليوم معلق الميداليه بالتخت، كل يوم عند عشيه بيلقط الميداليه ببوسها ويرجع بيحطها، بيرجع بيوم عند الصبح بيلقط الميداليه بيفرح انه انا اخذت ميداليه. وبعده لليوم هيدي عطته حافز من وقت ما خلص الماراثون، وبعدها عايشه معه لهلا. وهلا اذا بتصل فيه بقول له سعد كيفك، بيقول لي كوتش انا الميداليه حطيتها على التخت وكل يوم بشوفها على التخت معلقه. حلو. بيقول لي انا كل يوم بشوفها وكثير مبسوط فيها. حلو. يعني في اشخاص مرقوا بحياتي بالفعل حسيت حالي اني عملت شيء. وفي نقطه كثير مهمه، البيروت ماراثون هي جمعيه. وقت الواحد يسمع جمعيه يعني ما لا تبتغي انه تعمل مال. وهذا الموضوع انا شايفه ولامسه. يعني نحن ككوتشز بالبيروت ماراثون ولا واحد مستفيد ماديا. صح. ابدا. صح. ولا واحد بيفكر انه يستفيد ماديا. يعني انت عم تتطوع من وقتك لتساعد عم غيرك. تعطي وقتك، عم تعطي تدريب، عم تعطي من قلبك. واذا ما بتعطي من قلبك مستحيل تنجح بحياتك. بس لتعطي من قلبك، لتعطي من وقتك، لتعطي من قديش بده يكون عندك باور لحتى تقدر تستوعب كل الاشخاص اللي موجودين، لانه مش كل العالم مثل بعضها. في عندك كل شخص عنده شخصيته، بدك تتعامل مع كل شخص حسب شخصيته. والنقطة الأساس إنك حياتك ما تكون يعني تتعاطى مع الأشخاص بوجهين. إذا لا نعتبر محمد وأنت كنت شخص من التيم عندي، وبعتقد عندك فكرة كبيرة كيف نحن بنتعاطى مع بعضنا. بعد الأوقات بتعطي التمرينة، بيكونوا التيم كله موجود قدامك من صبايا ومن شباب. هلا مع احترامي للصبايا يمكن شوي بيسألوا أكثر من الشباب. يعني بتحكي بتقول لهم مثلا عندنا تراجي من البوان A للبوان B بار اكزومبل. تخلص كوتش وين بدنا نركض؟ يعني هودي الشغلات الحلوة. يعني أنا بحسهم حلوين. يعني ترجع بتعيد مرتين. يعني انت بتكون اوريدي حاكي وشارح وكل شيء، بس هن لا بدهم تطلعوا من هون على جراجولا، بتاخذوا خط اليمين، بتكفي على بول، بتقطع بقلب مرمخايل. يعني هذا حفظناها يعني على شوي. يعني اذا بقى في خريطه منا لحالنا ابدا صارت اجرك تاخدك لحالها. يعني صح. اذا بتطلع انت حتى لحالك بدك تركض، بتكون حافظ الطريق وبتعرف قديش الديستنس، وبتصير تقدر انه انا بالنهار الفلاني نحن ركضنا 10 كيلومتر. منك مضطر تعمل خريطه لتركض 10 كيلومتر، ولا حتى تكون بدك ساعه او شيء. لا ساعه. يعني منك مضطر لساعه، منك مضطر للهارت بيت قديش بدك تعرف قديش عم بدق قلبك. انا صار عندك خبره يعني صارت هيدي شوي شوي بتكسبها. بتصير تعرف قديش البيس تبعك بالكيلومتر، يعني قديش الديستنس اللي بتقطعها بالكيلومتر بقديش وقت. بتصير تعرف حالك هون بتهلك، هون بتتنفس مزبوط. طبشة اجرك بتصير مع دينتك، صح. مع نفسك، صح. يعني كل شيء ريتميك بده يكون. يعني حدا بيقول انه ما تحطوا الاغاني. يعني بعد الوقت اذا حطيت الايرفون بدينيك وعم تسمع اغاني، انت بتضيع بين خبطة اجرك وبين نفسك. صح. بيأثر على تعاطيك مع حالك.
بيأثر على البرفورمانس تبعك. كل هيدي الامور مربوطه ببعضها. يعني بتحس حالك انه هل السؤال الثاني اللي انسأل من صبيه او من شاب بيرجع بيعزز الانفورميشن لشخص تاني، بس انت بدك تاخذها بضحكه. واذا انت عم تضحك بس انه خلصوني بقى، مستحيل تنجح. صدقني كنت استوعب هذا الموضوع وانبسط انه ليك انا عم بحكي وهن كانوا عم بيسولفوا مع بعضهم، ارجع عيد وكون مبسوط انا وعم بعيد، ما كون مزعوج ابدا. ويرجع مره ثانيه وثالثه ويجي واحد مأخر، سوري كوتش اليوم علقت مأخر. بالسير انا مأخر، ويرجع يركض لحاله لحتى ما يروح علي تريننج. يعني قديش كان عندهم ابيليتي لحتى يستوعبوك. صح. يعني لو ما بيحبك وما بيحب انه يجي يتدرب ما كان يرجع. كان خلص انا تاخرت كوتش، هيدا النهار ما بدي اعملها، ثاني نهار ما بدي اجي. كل النهار يعني تصور انت عندك مثلا 70 80 شخص على جروب، يعني عندك مينيموم 70 مساج بالنهار مينيموم. 70 شخص وبدك تكون جاهز، والا انت ما مفروض تكون متحمل مسؤوليه. صح. ولا انت ما مفروض تكون كوتش، لانه الكوتش قبل كل شيء بده يكون كل التيم شخص. صح. بعيد عن الطائفيه والمذهبيه، بعيد عن المشاكل السياسيه، بعيد عن المشاكل الاجتماعيه. وهذا اللي بينجح العمل. حلو. وهذا اللي بينجح العمل الرياضي. يعني تكون انت عندك نفسيه رياضيه قبل ما يكون عندك فورم بجسمك، كان ماسلز ولا غيره، لا وزن ولا غيره بيقدر يلعب دور انه يعملك انسان لطيف مع العالم. بدك تكون نفسيتك من جوا نظيفه لتقدر تعطي بنظافه. واخر سؤال لليوم، هلا من وراء هلا الكوفيد، هلا الماراثونات بلبنان وبالعالم عم توقف. هلا في اقوال بتقول انه عالم بتركض لتشارك بالسباق ليطلع لها الميداليه. هلا بهالحاله كيف فيك تعطي نصيحه للعالم انه تضلها تركض بغض النظر انه ما في هلا سبق؟ لك اغلب الاشخاص اللي بيركضوا صار عندهم القناعه، مقتنعين انه الرياضه هي سلامه، الرياضه هي شو بيقولوا لها وقايه. يعني العقل السليم في الجسم السليم. صار عندهم يقين بهذا الموضوع انه اذا ما بعمل رياضه رح تتدهور صحتي. وانا متاكد لاني انا عم شوف الاشخاص رغم الكوفيد، رغم الحظر اللي عم بيصير، عم بيطلعوا عم يعملوا الديستنس. يمكن ما يكون الديستنس المطلوبه، بس عم يعملوا ديستنس يكونوا راضيين عن حالهم انه نحن عم نتحرك. هلا بغض النظر عن الكوفيد 19 اللي هو بال 2020، في شيء كمان قبل كان عندهم الفهم الواسع انه الرياضه هي سبب رئيسي لحتى نكفي حياتنا برياحه. انت ما فيك تمنع المرض يفوت على جسمك، بس انت فيك تساعد جسمك يكافح المرض. بهيدي الرياضه البسيطه واللي هي غير مكلفه مثل كل الرياضات. يمكن المكلف بس انك تحط الاسبادري باجرك وهالكوستيوم اللي ما يعني فيك تلبس شورت وكنزه $10. بس الموضوع وين؟ انه انا عم ساعد جسمي لحتى يضلني محافظ على لياقتي البدنيه، لانه هيدا الركض هو السبب الرئيسي ليكون الاكسجين الزائد بجسمك. وقت اللي يصير في اكسجين زياده بجسمك يعني انت اعضائك عم تشتغل بشكل كتير مرتاح، يعني انت نفسك مرتاح، يعني انت نفسيتك مرتاح غير نفسك. كل النهار ضغط بالشغل او كل النهار قاعد بالبيت هلا بالكوفيد، طلعت نص ساعه 30 دقيقه كافيين انه يروحوا ستريس اللي عندك. اذا كنت مرشح، اذا كنت بطنك عم توجعك، اذا كان ما بعرف شو في عندك لا سمح الله مرض، بتحس انه تقدر تساعد حالك اكثر اذا عملت رياضه. وفي ناس كتار انا هودي بحترمهم وبحطهم على راسي بالفعل ومرقوا معنا بالتيمات، كان عندهم كونسير وكفوا. هلا يمكن الاسماء ما كتير متذكرها. كان في بنت اسمها لور باي مارتن، مش متذكر بأي سنة كانت معي بالتيم، كان عندها كونسير
هي فرنسوية أمريكية، إما لبنانية. عرفت بالموضوع أنا متأخر بالنسبة للكونسير اللي معها، وبالفعل عملت أولى بالإيج كاتيجوري تبعها بال 42K، وكانت أول مرة بحياتها بتركض 42K. وهودي أنا عم أقول لك أشخاص مرقوا بحياتي بالفعل علموا بحياتي. بهيدي السنة أنا بتأمل إنه بعد هيدا الكوفيد رح نوصل لأنه نرجع أحسن من ما كنا بالأول. وإن شاء الله بيجزع كل السباقات أكيد. تفتح أكيد. للعالم. يعني هلا أكيد. العالم إن شاء الله ما أنا تتأثر إنه تخاف إنه تشارك، لأنه كمان ما يكون في ماس بارتيسيبيشن. لا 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 أبدا أبدا أبدا. أنا شايف الأشخاص اللي بعرفهم عن قرب وعن حتى عن بعد إنه بعدهم مسابرين على هذا الموضوع، بالإضافة لجمعية بيروت ماراثون. أنا متأكد يمكن هلا التوقيف قسري صار، بس أنا متأكد مثل ما شايفك وشايفني إنه مدام مي خليل مش رح تترك الموضوع إنه خلص نحن متنا. أنا تعلمت شغلة منها لمدام مي خليل ومن التيم كله اللي هو بالكواليس، وراء الكواليس يعني. وانت واحد منهم بالبيروت ماراثون. بكل الاشخاص اللي كانوا عم يشتغلوا من وراء الكواليس تعلمت منهم الصبر، وتعلمت عدم الاستسلام. وانا شخص بصبر كثير ولن استسلم. انا بحياتي ما في مشكله وقفت عندها، وان شاء الله نقدم احسن باذن الله. يلا بنشكرك اليوم قد كوتش جهاد شعيب، وان شاء الله على طول ان شاء الله بدنا نركض بغض النظر الاوضاع الاقتصاديه او الاوضاع الاجتماعيه. انا بتمنى لك التوفيق ان شاء الله. وهيدي جاست كتير حلوه انك ترجع تذكر العالم ان شاء الله نحن ما في شيء بيوقفنا. صح. يعني لا مرض بيوقفنا، ولا مشاكل سياسيه، ولا مشاكل اقتصاديه، ولا اي شيء صعب بالبلد. يعني هي حتى انت وقت تركض انت عم بترجع ذكريات. يعني انت أكيد. لما تخلق ذكريات هذا خلص حتاخدها معك لمدى الحياه. ولازم على طول نحن قد ما كانت الصفحه سوداء، قد ما كانت الصفحه سوداء، هيدا مبدئي بالحياه. صفحه سوداء الا لتلاقي بصيص امل، ولو دبوس ابري تقدر تزمط منه للامل لقدام. يعني النقطه البيضاء بصفحه سوداء هي امل بحد ذاتها. ان شاء الله. يلا بنشكرك حبيبي. كم يوم كنت معكم مع كوتش جهاد شعيب، حكينا بموضوع الماراثون، قصة حياته، كيف بلش يركض، شو النصائح كان يعطيها للأعداء، وإن شاء الله بهالوضع اللي نحن فيها نضلنا نقدر نركض ونضلنا محافظين على جسمنا وعلى عقلنا وعلى لياقتنا، وإن شاء الله لقدام بيكون في أمل وخير وبركة إن شاء الله. أكيد. يعني هودي يمكن كلمتين بس، أنا عندي الثقة الكاملة بالأشخاص، كل الأشخاص اللي بيركضوا، اللي بعرفهم بيركضوا من كل التيمات، من تيم وليد لتيم روكي لتيم جهاد لتيم شكري لتيم أيمن لعلي للكوتش الكبير الشابوبا علي إقدامي، اللي هو مثال انك تكافح بحياتك. مثال انسان رائع جدا. لكاتيا راشد، للدكتور احمد خليل، في كتار يعني، وما بدناش ننسى الكل ابدا، ما بينسى ولا شخص منهم. هؤلاء الاشخاص بتضلك تشوفهم انه عندهم امل، وهن عم بيجيبوا اشخاص اللي يمكن ما يكون عنده امل للحياه، او يقول لك لا يا خيي انا هيدي المشاكل بتوقفني وبتعمل لي ستوب. ما في شيء اسمه ستوب. الحياه مستمره بمشاكلها او بمنيحها، بدها تمشي الحياه يعني ان شاء الله. وانا متاكد عم لك هيدي المرحله رح تنتهي، اكيد رح تنتهي، ونحن رح نكون اقوى من بعد هيدا ان شاء الله. حتى زيدون بي يمكن يرجع يقول اكيد اكيد اكيد. وانا كمان بدي الفت هيك مثل ما بيقولوا شكر للتيم تبعي، اللي هن الاشخاص اللي كانوا يتدربوا معنا كلهم بعدهم لحد هلا عم يركضوا individual او باعداد بسيطه، يعني 3 أو 4 اشخاص، مع الحفاظ على الديستانس، مع الحفاظ على السلامه العامه. نديم، الكوتش نديم بركات، الكوتش سهاد مشاقة، والكوتش مصطفى اللي نسيان عائلته فبده يزعل مني. فأنا بقول لهم أنا موجود لمساعدة أي شخص. أنا راجع بإذن الله، بس لحتى أتعافى من الإصابة تبعي بإذن الله، وعم حاول المستحيل لحتى أرجع أتعافى من الإصابة تبعي. الأمل لقدام كتير كبير،
ما في نظرة لورا. صح. إذا بدنا نتذكر شيء من ورا نتذكر كيف كنا أبضيات بس ونطلع لقدام رح بعدين نكون إن أقوى شاء بإذن الله. الله. ثانك يو لك Thank you. محمد. Yeah, ثانك sure. يو.